بالعكس، كنعاون الناس، كنعمل داكشي في الخفاء، ماشي اللي كنعاونو كنصيفطو نشوف تيفي. لا، مع احتراماتي لداك القناه، كتعجبني، كتجيب ليا الاخبار، فهمتو؟ توحشتك، حتى انا توحشتكم. الله يا ربي، كتحس براسك انك تخليتي على شي ناس ما يستاهلوش انك تشوف فيهم، كتحس براسك، اقسم بالله العظيم بصراحة. يعني انا كنت تخاصمت مع بزاف الناس، ولكن واحد الشخص تخاصمت معاه كنت ملي كنحيد منه كنزيد نترقى للقدام، ملي كنرجع لعندو كنشوف راسي انا فحال شي واحد كيهتم بداك الشخص وانا ما كنعطيش قيمة لراسي. كنشوف داك الشخص غير كيستافد كيستافد كيستافد، وانا غطي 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 غطي، وهو عايش بالمشاكل، وانا اللي كنصدق في المشاكل. وماشي غير انا اللي صدقت في المشاكل، بزاف الناس صدقوا معاهم في المشاكل، فهمتوا؟ يعني ما كيفكرش في الناس اللي معاه، كيفكر غير في راسو. الانسان اللي كيفكر في راسو غايوصل لداكشي، ولكن شوف الطريق فين غديه. المهم اللي بغيت نقول لكم، اول حاجة واحد الموضوع اللي قبيلتي، يمكن كاين الناس اللي كانوا كيتفرجوا فيا من الجزائر في ال live ديال ريبيكا. انا ريبيكا غلطت في حقها. علاش؟ لانه ريبيكا هي، انا واحد الانسان صريح ما نكذبش عليكم، ريبيكا عمري ما شفت منها العيب، ولكن اشنو وقع بيني وبين ريبيكا؟ واحد سوء تفاهم اللي هو طرزان. انا كنت في بداية الشهرة ديالي، ريبيكا كنهضر معاها ديما في الانستغرام، كنت معاها وداكشي باقي كنعقل. الا هي هنايا طاكيوها باش تشوف ال live ديالي، حيت انا قلت لها غادي نطلع في ال live وغنقول الصراحة، وكنقول صراحة ريبيكا ما بيني وبينها حتى شي حاجة. انا واحد النهار درت ليا اشهار في الانستغرام قديم هادشي، يعني تقريبا شي عامين وقيله ولا 3 سنين، ما بقيتش عاقل صراحة، ما علينا. انا وقع لي مشكل مع طرزان. ملي وقع لي مشكل مع طرزان، شوفوا طرزان دخل على ريبيكا قال له مسح له الاشهار، حتى لهاد الدرجة ماشي مشكل، مسح له الاشهار. ملي مسح له الاشهار، انا كنبغي نوقف مع صحابي وكنبغي نخلي حب الناس لصحابي. يعني انا واحد صاحبي واخا يكون هو غلط غنحاول نحامي عليه باش ما يكونش عليه، يعني باش الناس ما تهجمش عليه وتكرهه، نقدر ندافع عليه ونسمح عليه، يعني حتى يكون هو غلط، حيت حنا كلنا كنغلطوا، كاملين كنغلطوا. مهم ريبيكا درت ليا اشهار، الله يكثر خيرها، درت ليا اشهار ما كملات واحد وقيله شي 5 ساعات مسحاتو، لان طرزان قال لها مسحو، هي مسحاتو. انا ما لومتاش، ريبيكا انسانه طيبة بزاف، وتلقيتها انا مباشرة في تركيا، ودلوعه vraiment دلوعه، الكلام ديالها دلوع، كتحس بها مراة تقدر تشوف فيها، تجلس معها وتضحك معها. المهم ما علينا هذا الموضوع. دازت ايام انا متخصمت مع طرزان، هي درت ليا unfollow وقيله، ودرت مسحت ليا مسحت ليا الاشهار. انا ما هضرتش معاها. بعد ايام طرزان دائما كيبقى يدخل عليا يقول لي ما ديش عليا، انا ضرت بيا الدنيا وسمح لي وما عرف شنو، ديك التقحبين ديالها داك الشيء ديالو راه تبسال. تصالحت معاها وانا بقيت مع انا وريبيكا عاديين. دازت ايام ريبيكا مشات دير خدمة. ريبيكا واحد الانسانة youtubeuse، خدامه في اليوتيوب تبارك الله، الجمهور اللي عندها ربي عطاها على قد نيتها. داك الجمهور اللي عطاها ربي خدامه به، مشات تخدم باش دير تجميل، يعني ماشي هي خدامه في التجميل، الناس عيطوا لها باش دير تجميل باش تخدم في التجميل، الله يسهل عليها. انا ملي شفت طرزان مفقوس قال ليها اجي ديري عندي تجميل، ما تمشيش ديري عندي عند الناس اخرين. بقى فيه الحال. ممكن انا بيدي بقى فيا الحال على ريبيكا، ولكن انا ما قصديش على ريبيكا ان هي زعما مش دير تجميل او لا محقد عليها. لا، انا ما عرفتش الظروف. هي شنو دارت؟ هي سيدي بقى فيها الحال، حتى انا بقات فيا. انا ملي كنشوف شي واحد بقى فيه الحال قلت زعما واخا هي صاحبتي، علاش ما جاتش؟ ولكن انا ما عرفتش الظروف انها ريبيكا هذيك خدمتها، مشات دير اشهار، خدامه على راس السيدة باش دير تجميل وغيخلصوها. انا ما كنتش عارف. ملي جيت انا سميتو المغرب وقع اتصال. شنو هذاك الاتصال؟ اتصال انه ريبيكا عملت التجميل وسيده طرزه مفقوسه. Silence، ما تزعجنيش. دارت التجميل والسيدة اخرى مفقوسه، علاش دارت التجميل؟ وانا ما عرفتش بان السيدة خدامه، يعني قلت يمكن بدلاتها ولا ما عرفت. بقى فيا الحال صراحه. عملت واحد الغلط انني طلعت هضرت على كلام خايب على ريبيكا، وانا قلتها لها قبيلتي في commentaire وقلتها لها في الخاص، وكنطلب منها السماحه، غلطت في حقها، لانني انا واحد الانسان كنت غادي نكون فحال شبه ناس اللي عندهم ودنينه. انا ما عنديش ودنينه. انا لو كانت عندي ودنينه ما كنتش غادي ما كانش غيكونوا، كانوا كيكونوا عندي اعداء بزاف. انا ما عنديش الاعداء الحمد لله، وما عندي اعداء الحمد لله حتى مع شي واحد دابا. غير انا كنهضر على حقي واستنتجت هادشي كله، وكورونا عطاتنا درس انا نعرفو اش واقع في الدنيا. فهنا باش تعرف صاحبك كيفاش هو صاحبك اللي كيكون كيضرب الطم ويسكت، عرفوا انه هذا الشخص هذا ما عندوش الجواب. علاش؟ لان كان كيدير هكا وهكا وفي نفس الوقت كيتيق فيك. ثقتي فيا، ولكن تا انا ثقت فيك، تا انا ثقت فيك وعطيتك، ولكن انت بدلتيني بواحد المسخه. نهار اللي دخلت عليك الوالدة ديالي وقالت لك ما تشوهليش بني، هضرتي مع واحد الطريقة بالحقاره. نهار اللي هضرت، نهار اللي انا تخاصمت مع الوالدة ديالي بسبه ديالك وواجهت الوالدة ديالي على المشكل ديالك، اكثر من هكذا انا كنعترف بها. انا تحديت عليك العالم. انا واحد الانسان ماشي المشاكل، انا واحد الانسان ماشي المشاكل. غامرت معاك، مشيت معاك الكوميساريات، تعايبت مع الناس، دبس مع الناس، عملت بزاف د الحاجات، بزاف د الحاجات، وما شفتيش، ما شفتيش. ربي غيشوفولي. انا ما كنصيفطش الناس تشوف شفتي فيك كيف ما قلت لكم. المهم ما علينا. ريبيكا غلطت فيها واحد الغلط اللي هو انني طلعت هضرت بكلام خايب وطلبت منها السماحه، وكنطلب الناس السماحة وباقي كنطلب الناس السماحه. وريبيكا ما كتهش في قلبها، حيت انا كنعرفها مزيان. ريبيكا انسانه طيبه، فهمتي؟ مادام ريبيكا واحد الانسانة مشهورة بزاف وربي عطاها، ما عطيهاش يعني داك الشيء اللي عطاك انت، باقية كتحسد على حتى واحد العيادة باش تعمل التجميل وتخدم على راسها ودير اشهار وجاك الحقد. انا ما كنتش عارف هادشي هذا، ماشي مشكل. المهم الموضوع هادشي كامل انني انا غلطت في ريبيكا وقلت لكم انا كنطلب منها السماحه. هذا هو الانسان باش تعرفوا كي يعني متواضع، فهمتي؟ انا كنطلب السماحة من ريبيكا في ال live ديالي كيف ما كتشوفوا، عمالكم كنضحكوا، فهمتوا؟ زيدكم اللي كتقولوا عليا انني انا اليوم توصلت message قبيلاتي مع عند عائلته، كيقول لك انا سبيت له عائلته. انا ما سبيتلوش عائلته، انا مستحيل نسب شي واحد عائلته. حموده طلق السخون، كنت انا السخون راه درت live، اش غادي ندير؟ انا سخونة اصلا. قال لك انا سبيت له عائلته، انا ما سبيتلوش عائلته. اللي عنده شي فيديو شي واحد يقول انا قلت له تاتاتي تاتاتا. جبدوا ليا. انا هضرت على ماما، قلت انا عندي ماما، انا عندي ماما وعندي خويا. واش عيب نقول انا عندي ماما وعندي خويا؟ انا عائلتي ما سيبونيش، فهمتي؟ بما انك انت سيبوك، عليها كدير فيها هادشي هذا، كتنتقم من الناس، فهمتي؟ اذا كتقولوا بانني انا وصل لي message بانه ماما كتقول انا سبيت لك ماما، انا ما سبيتش ماما. كتقول لي في نفس الوقت ان انت عندك امك، واحد النهار غادي تجيب يديها لك. حنايا كلنا غنموتو، كاملين غنموتو، ما كاينش شي واحد اللي ما غيموتش. ما علينا. حموده ما لهمش لاغ، كندير لايزر اختي، بلاتي. المهم في الموضوع خصكم تعرفوا واحد الحاجه، انه انا اكتشفت اليوم اللي كتقولوا عليا اللي خصني نقلب على داك صراحة خصني نحطها. المهم عندي واحد screenshot دابا نحطها في story وغتشوفوها. هذيك screenshot ملي اكتشفت انه مدام طرزان انه انا ما سبلتش ليه ماماه وقال لي عليا ماما ديوتا. انا ماما ماشي ديوتا، انا ماما قبلاني كيف ما انا. لو انت عندك ام ما غتقولش لي ام ديوت، انا ماما ماشي ديوتا، انا ماما مرا ونص، هزاتني خلتنيش نسيب الزنايق، فهمتي؟ ما تسيبش الدعايم، ما كنتش من دار لدار، فهمتوا؟ اذا انت عندك الناس كيحبوك، حتى انا عندي الناس كيحبوني، وعندي ناسي وعندي عائلتي. فملي تجبد عليا ماما وتقول لي ماما انا ديوتا، انا ماما ماشي ديوتا، انا ماما اشرف منك من عائلتك. اذا انت انا ماما ديوتا، حتى انت عائلتك كتجلسوا معاك في الدار حتى هما ديوتيين. انا عمري ما كانت عائلتي ديوتيين، انا ما خلقت حتى شي واحد في حياتي في عائلتي زمل ولا قحبه، حتى شي واحد. عائلتي كلهم رجال وبنات، انا ربي اللي خلقني بهذا الشكل هذا. ولكن عائلتي ماشي ديوتيين. انت عندك كلشي ديوتي، سبحان الله، كلشي عندك ديوتي. سر قود. شوفوا هذوك الناس اللي كيسبوني على ودو، سيروا انا قلت لكم راه دايرة مسابقة ديال الفلوس، راه كتفرق الفلوس دابا، راه عارفكم كتخلصكم، حيت هي عندك كلشي بالمظاهر، فهمتوا؟ انا درت، انا عملت، ونخلص الناس ونمشي نصيفطهم شوف تيفي. انا قلت لكم انا ما فيهاش داك الشيء، انا عندي فلوس، عندي داري، عندي خدمتي، ما نقولش شي حاجة د العيب، ولا ما كنحقرش الناس، ما كنحطمش الناس، ما كنعطيش الناس واحد القيمة، كنحسبهم بحال هما فاسدين. عمري لو ما كنتيش انت فاسد ما كنتيش غادي تحس بداك الفسد، من غير داك السمسار اللي معاها. السمسار شتو ضرب اللقوه، ما كيهضرش السمسار، جاتو اللقوه باقي راه ما عندك يا هوا. هذيك 1000 دولار اللي هضرت عليها البارح، راه هذيك غير اللي شفت انا، ما عرفت تقدر تكون حولت ليك، لان هذيك السيدة عندها فلوس. 1000 دولار ديالك يا اختي كتاكل بيها صراحة. قص شوشو تخرج عليك طب. ما فهمتش عمري، هي كانت تغير منك بزاف على فكرة. هي باش نقول لكم واحد الحاجة، انا ما كيعجبنيش ندخل في خصوصيات حياتي، ولكن غنقول لكم الصراحة، خصكم تعرفوا انه انا لاول مرة كنقولها في ال live، انا عندي صاحبي شيخ قطري وكلشي عارفه، كلشي عارف هذا الموضوع هذا. باش تكون انت دري وعندك صاحب شيخ قطري، ف واخا تكون كيف ما كنتي، غيجيك السم والحقد والغيرة والفقصه، واكثر واكثر من توصل انه تقول لي صور صاحبك ونشوهه. لا، مستحيل مستحيل. انا ما نقدرش. خصك تخرج لي على حياتي فحال اللي خرجتي على حياتك. لا لا لا، مستحيل انا نخرج على حياتي. انا ما نقدرش نخرج على حياتي. انا حياتي نقيه. الثاني، عندي صديق شيخ قطري. البارح كان امير واليوم كان شيخ، فحال فحال اختي، شيخ وامير فحال فحال. مهم جنسية قطريه، فهمتي؟ اللي اي واحد يقدر يتمنى يكون عنده صحابه فحال هكا. للاسف انت ما عندكش المستوى تعيشي مع دوك الناس هادوك، فهمتي؟ حيتاش دابزه غير مع راسك. هي ما كتجبدش، انت علاش كتجبد؟ انا كنجبد المواضيع، ما جبدت حد. انا ملي كنجبد شي حاجة تيق في راسي، هي ما تيقاش في راسها. ويلي انا ما كنخاف وما كنعرف. ويلا واجهني، ما عندكش الوجه باش تواجه، واجهني. لو عندك الوجه كنتي واجهتيني، للاسف ما واجهتينيش، ما عندكش الوجه باش تواجهني. انا واجهت وغنبقى نواجه حياتي كلها، غنبقى نواجه. عمري ما قست حد انا، ولا اديت شي حد، ولا نادي شي حد، مستحيل مستحيل. الخير اللي ماشي الخير، انا ما نقولش الخير. الانسان ملي كتقربو الصدقة اللي لك حتى تقربو لقلبك واسرارك. دابا خلينا نهضروا صراحة. غنهضروا صراحة. واش نهضروا يعني صراحة، واش عمركم شفتوا شي حد مثلا يعني كيشوه صاحبه بواحد الطريقة موسخه، يقول ليه الواسع ويقول ليه ما عرفتش يعني زعما شنو السبب اللي يخليك انت تقول لي انا مثلا الواسع؟ مثلا حنا كنضحكوا، واخا سيدي حنا كنضحكوا، انا تقبلت لكم، حيتاش كاين بعض الحاجات اللي كنت كنطلع في ال live في سناب ولا في ال live ولا اي حاجة على ظهر داك الانسان هذاك، كنت انا مقتنع بها، ولكن ماشي كنكون متفق معاه. راه هو كيجيب شي امور ديالو خاصة هو، وكنضرب الطم وكنسكت، كنقول ماشي مشكل. وكان كيوقع لي مشاكل بزاف مع العائلة، منهم اهم شيء هي الوالدة ديالي. الوالدة ديالي كتغوت معايا ديما، حيتاش كاين شي لايفات كيكونوا خانزين. مع العلم ما نكذبش عليكم، كلامهم صح. الوالدين انا يشوف واحد بنا كيقولوا شي كلام خايب في ال live، واش فهمتوا؟